اليوم جبت هدية زهورة تخبل، شيبس ابو الفلوس ابو المصاري. انا عودتكم اجيب كل هدايا ابو الفلوس. تعال زهورة، تعال شوف الهدية اليوم جبتها لك. هلا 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 بزهورة، هاي الهدية جبتها لك. تعال قعد يمي، تعال تعال قعد هنا. نفتحها ونشوف بيها فلوس لو ما بيها فلوس. ماشي؟ خلينا نفتحها. اللهم صل على محمد وآل محمد. تعالوا بالكاميرا. هذا ربع 5000 دينار مثل ما تشوفون. خذيها لك، خذيها لك. وهاي 10,000 دينار مثل ما تشوفون. يعني الشيبس اشتريناه ب 2000 دينار طلع بيه 15,000 مثل ما تشوفون. شوفوا الشيبس. هاكي زهورة ذوقيها، اعطيني الفلوس. هذن الفلوس المن؟ اليك. هاي 10,000 5000 دينار. خلينا نفتحها من الكيس. هاي 10,000 تستاهلينها زهورة. هاك هاي لك. انتظرونا بفيديوهات جديدة وشباسة جديدة وكل الهدايا وبيها فلوس.